إذن بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله. البارتي الثالثة ديال ليتود ديال الستاتيستيك ديسكريبتيف، وهاد المرة étude d'une variable quantitative les indicateurs. عندنا ثلاثة ديال لي تيب d'aindicateurs اللي كيعاونونا pour analyser ou interpréter les résultats ديال لا statistique ديالنا. Alors هاد les indicateurs اللي هما indicateur de tendance centrale ou l'indicateur de dispersion ou l'indicateur de forme. هاد les indicateurs tout simplement الأول سي لا مويان اريثميتيك، المعدل الحسابي. لا فورميل ديالو كتكتبها هكا، هو اننا كنجمعوا لي فالور x1 x2 كاملين وكنقسموهم على n اللي هو لو نومبر توتال ديال لي زانديفيدو. ولا كانت اون سيري ديسكريت، ملي كنقول سيري ديسكريت بمعنى عندنا اعداد ماشي مجالات، حيت كاين سيري ديسكريت وكاين سيري دو كلاس. المجالات كنديروا داك ال NI لو نومبر ديال ليفيكتيف اي مضروب في في اي في لا فالور ديالو، وكنجمعوهم، هذه سي لا سام، وكنقسموا على ان لو نومبر توتال ديفيكتيف. باغ كونطخ الا كان عندنا اون كلاس او لا سيري كونتيني كلاسي، هنا كنخدموش بالانترفال، لان قلنا مين كيكون اون كلاس كتكون ان انترفال ما بين ا و بي. ما يمكنناش نحسبوا لا موين بالا و بي، كنحسبوا بلو سونتر ديال داك الانترفال. مين كتحسب بلو سونتر دانترفال فورسيمون كاين une sorte de perte d'information، ولكن هذا كيتسمى لا موين اريثميتيك. وهاد لي زانفورماسيون اللي كنحسبوا، هاد لي زانديكاتور اللي كنحسبوا كلهم سي بوسيبل دو لي كالكولي بلي لوجيسيال اللي كيعطيونا دي كالكول لي طابلور، مثلا اكسل. ممكن هاد لي فورم هاد ليتود كلها نديروها باكسل. الوغ ابري الموين غيكون عندنا الميديان. لا ديفينيسيون شنو كيقول لك؟ Si la valeur observée au possible de la série ordonnée en ordre croissant ou décroissant qui partage cette série en deux séries. بمعنى عندي واحد لا سيري، ها ليكزامبل 1 2 3 3 3 5 5 5 5 6. هادو رتبتهم من الاصغر للاكبر، هادو لو نومبر دونفون. كنمشي كنشوف شكون هي لا فالور اللي كتقسم لي هاد لا سيري على جوج. الا كان العدد امبير سهله، كتمشي كتشوف الوسطانيه، ولكن الا كان بير يعني زوجي كتجمع اللي في الوسط مع اللي حداها وكتقسم على جوج. مثلا هنا عندنا 10 ديال لي فالور، 1 2 3 3 3 5 5 5 6، هادو هما بجوج اللي جاو في الوسط. كنديروا 3 زائد 5، كنديروا 3 زائد 5 ونقسموها على جوج كتعطينا 4. باغ كونطخ هنايا عاوتاني غادي نجي نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، حتى هي 10. نجمع هادو بجوج ونقسمهم على جوج غتعطيني 12 75. نفترضوا ان هاد 6 ما كايناش، يعني يكون عندي 9 لي فالور. غنجي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، غنحسب من هنا 4 ومن هنا 4، غيجيني الميديان هو 3. داكوغ، دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال الميديان. عندنا لا موين، عندنا الميديان، وعندنا اوسي le mode. Le mode c'est très simple. C'est la valeur qui a observé le plus grand nombre de fois. مثلا هاد لا سيري هادي، هاد لا سيري هادي كنشوفو شكون اللي عنده اكبر فالور. عندي 8 13 18 23 28 33، كنشوف شكون اللي عندها اكبر فالور. اللي عندها اكبر فالور هي هادي، دونك لو مود هو 28. دونك لو مود هو l'effectif، هو la valeur qui a la plus grande valeur. Donc, dans le cas d'une variable continue en classe, ce critère est peu objectif. On parlera plutôt de la classe modale. هنا غادي يكون عندنا la classe modale. قال لك سيدي exemple série d'enfants، le mode ديالها هو 5. علاش؟ أكبر قيمة عندنا تما هي 5. داكوغ، دونك هو لو مود. المود ولي نعاود، لو مود هو لا فالور اكس اي اللي عندها اكبر قيمه. داكوغ، دونك كتسمى لو مود. وهادو بعض لي موين، حيت لا موين كاين لا موين جيومتريك، لا موين هارمونيك، وكاين لا موين كوادراتيك. وهادو كلهم دي فورمول اللي نقدروا نلقاهم في الاكسل ونخدموا بهم في الاكسل. aussi عندنا d'autres variables ou d'autres indicateurs اللي هما les indicateurs de dispersion. عندنا سيدي الفاريونس كيتحسب بهاد لا فاصون، اكس فاري لا موين،
وعندنا الفاريونس d'échantillonnage aussi عندنا l'écart type et la racine carrée ديال الفاريونس هادو كيتسماو les indicateurs de dispersion. Aussi غيكونوا عندنا concernant une classe d'accord ou d'autres types de variance. وعندنا aussi les formules ديال كونين concernant ديال les fréquences les voilà les formules ديالهم وراني نعطيكم في هذا الدوكيمون هذا كاع لي فورمول اللي نقدروا نحتاجو في ستاتيستيك ديسكريبتيف مجموعين في دوكيمون واحد في التالي كنعطيكم لي فورمول كاملين بالسميات ديالهم بلا فالور ديالهم. Donc voilà, donc هادو كلهم ce sont des valeurs ou bien des indicateurs dispersion اللي نقدروا نشوفوهم. Aussi عندنا les indicateurs de forme ومنهم la symétrie اللي هي الميديان à peu près est égal x bar est égal à mode. إلا لقينا الميديان كيساوي لنا la moyenne كيساوي لنا المود كنقولوا بلي la série ou bien dans une distribution parfaitement symétrique. La série ديالنا est parfaitement symétrique par rapport à la moyenne. Donc هذا اللي كيتعلق ب la statistique descriptive discrète وغادي تكون نفس الحاجة pour une variable quantitative وغتكون نفس الخدمة نفس l'étude بالنسبة لune variable qualitative. وغادي نشوفوا d'autres cours d'autres explications bien sûr وغادي يكون عندنا في الQCM d'autres informations à avoir. تبارك الله عليكم ونتلاقاو في البارتي الجاية إن شاء الله.